النهارده بقى جبت حزمة الملوخية دي بقى وقلت هعمل غدا النهارده. ملوخية ورز بالشعرية ولسان عصفور وفراخ محمرة. قطفتها كده وغسلتها وصفيتها، وهنا حطيت في المية ورق لوري وبصل. غسلت الفراخ كويس، وهنا ههوي بقى الملوخية وانشفها. المية غليت هنزل بالفراخ، ولما اشيل الريم بحط الملح والفلفل الاسود. هنا بقى حطيت للشعرية زيت وسمنة وقعدت اشوحها كده. واللسان عصفور برضو حطيت اللسان عصفور وزيت وسمنة احمرهم. هنا خلاص الفراخ اتسلقت والملوخية نشفت، هخرطها. وغليت براد مية علشان الرز يبقى مفلفل. خلاص بدأوا يتحمروا اهو. غسلت الرز وحطيت عليه الملح بتاعه. واللسان عصفور خلص. رفعته من على النار بقى شوية وحطيت عليه الشوربة، عشان الصدمة بتاعته دي بتبقى صعبة قوي بتطرطش، فلازم نرفعه من على النار. حطينا الشوربة وهنرفعه تاني على النار يستوي ونوطي عليه. حطيت الرز على الشعرية والملح وهقلبهم. وبعد كده هحط المية المغلية، يعني اعلى من الرز على طول، يعني مش في سوى الرز عشان احنا حاطين شعرية، هنخليه فوق الرز. هنعمل بقى الملوخية. خرطتها كده، وهنا جبت فصين توم او 3 فصين كبار كده. حطيت عليه السمنة وزيت وكزبرة وملح. وهنا الملوخية بتاعتي بقى الفريش. الشوربة غليت، رحت نازلة بالملوخية ورحت ضربها كده مع الشوربة وسبتها تغلي على النار. لازم تاخد غلوة كده ونقوم رافعينها من على النار، ما نسيبهاش تغلي كتير عشان ما تسودش. ده سر ان الملوخية تفضل معاكي كده خضرة باللون ده، ان هي ما تغليش كتير. شوحت بقى التومة بالشكل ده ورحت نازلة بيها بقى على الملوخية يا جماله. واللسان عصفور خلص، والملوخية رز بالشعرية. وقمرت بقى رغيفين بقى لزوم التسقية. بصوا بقى احلى كلام. فراخ محمرة. كان عندي طبق نجرسكو كده، قلت بالمرة كده نسخنه. وليمونتين.